بسم الله الرحمن الرحيم। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। वलम अकुम बिदुआइका रब्बि शक़िया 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 वलम अकुम बिदुआइका रब्बि शक़िया
ولم أكن بدعائك رب شقيا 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 ولم أكن بدعائك رب شقيا
ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن
بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن
بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا